رجال قدم وابعد المنهاج، خلك بعيدا عن اللمة. البرشمة هواه علاجي، فضي الصدر عن همه، يبعدك عن ديرة الهراج اللي تغرش بني عمه. بعض المجالس غثى واحراج، موضوعها الكذب والنمه. اختر خوي مثل هداج، عد الروى ما نقص جمه. سمح المحيط لقى حجاج، وعواصف الهرج ما تهمه. واحذرك من خوت العجاج اللي له مذهب ولا ذمه. عن السنة دايما من عاج، متميز في ثقل دمه. والصبر حبل قوي وفراجي، يوصلك عالي القمه.